بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لكم متابعي قناة كنوز المعرفة. في هذا الفيديو سوف نتناول الطريقة الطبيعية الصحيحة والسليمة لعلاج السعال والبلغم، حيث يعتبر السعال من الحالات المرضية التي يتعرض لها الإنسان خلال حياته، خاصة في فصل الشتاء البارد بسبب انتشار الفيروسات والميكروبات والهواء البارد، فيضر به وبالأوتار الصوتية والرئتين وغيرها من أجزاء الجهاز التنفسي، ويكون عبارة عن كحة تكون إما مصحوبة ببلغم أو ما يعرف بالمخاط، أو تكون الكحة جافة ومؤلمة. لذلك سنتناول الطريقة الصحيحة لعلاج السعال والبلغم. في البداية نسخن نحو كوب من الماء أو أكثر، ونضيف إليه مقدار ملعقة صغيرة من مطحون الفلفل الأسود مع ملعقة طعام صغيرة من الزنجبيل المطحون، بالإضافة إلى ملعقة أخرى صغيرة من الكركم المطحون. يمكن هنا وضع قطعة صغيرة من الزنجبيل أو عود من الكركم في حال لم يتوفر المطحون. بعدها نضيف مقدار العسل الذي نحتاج إليه للتحلية، وهذا لتسريع النتيجة. نترك المحلول ليبرد بعد حوالي 15 دقيقة، مع العلم أن مزيج الكركم مع الفلفل الأسود يعد من أهم الوصفات الطبيعية التي قدمها الطب البديل للبشرية، وهذا لعلاج العديد من الأمراض والمشكلات الصحية التي تؤثر بشكل سلبي في حياة الإنسان، كونه يجمع بين خصائص مسحوق الكركم الطبيعي الغني بالعديد من المغذيات الرئيسية للجسم مثل الفيتامينات والمضادات الأكسدة. كما تجدر الإشارة أيضا أنه يمكن إضافة عودين أو 3 عيدان من القرفة إلى هذه الوصفة. أما طريقة الاستخدام فإنه يمكن تصفية المحلول أو شربه مباشرة، وهذا حسب الرغبة لديك، حيث يتم شرب هذا المحلول العشبي 2 إلى 3 مرات في اليوم، وسيتم القضاء على الكحة والبلغم في ظرف قد لا يتعدى 3 أيام. لذلك أنصحكم باستعمال هذه الوصفة، خاصة مع أولى مؤشرات الإصابة بالكحة للإسراع في القضاء عليها. إذا متابعينا الأفاضل، أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. لا تنسوا الاشتراك في القناة ومشاركة الفيديو والضغط على زر الإعجاب. لكم مني خالص التحايا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.